Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonjour mes chers élèves de la troisième année parcours international. Inch'Allah غادي نعاود نشرح لكم بواحد الطريقة مبسطة الدرس ديال لو سيستيم immunitaire. غادي نبداو إن شاء الله بلي بارير ناتوريل دو لورغانيزم، ومن بعدها نمشيو إن شاء الله لا بروميير ريبونس immunitaire ناتوريل نو سبيسيفيك. الله عز وجل سبحانه وتعالى درنا هاد لو سيستيم immunitaire pour protéger l'organisme ou bien le corps humain contre les micro-organismes pathogènes ou bien les antigènes qui sont pathogènes. إذا الله سبحانه وتعالى طبعا حنايا خصنا نعرفوا أن لو كور humain كاين لو سوا et لو نو سوا. لو سوا باغ اكزومبل هذا الجسم ديالنا لو سوا، أي حاجة كتنتمي ذاتية للجسم ديالنا دونك لو سيستيم إيمونيتير كيحافظ عليها. حنا كنعرفوا باللي لو كور ديالنا ايمالي كونسي بار دي زورغان، وهادوك لي زورغان كونسي بار دي تيسي، وهادوك لي تيسي سون كونسي بار دي سيليل. اذا لو سيستيم ايمونيتير كيحافظنا على جميع الخلايا تو لي سيلي كي كونسي لي زورغان دي كور هيومان. سبحان الله العظيم هادو ذاتيه، يعني الخلايا ديال الفوا ديالك ديال لو بونكريان ديال ليستوما ديال لو سيرفو كيحافظ لك عليه لان هادو كتنتمي لو كور ديالك كنسموه لو سوا. ولكن اي حاجه نو سوا ما كتنتميش لو كور ديالنا étranger يعني أجنبية على الجسم ديالنا نسميهم دي زونتيجين باغ اكزومبل دي فيروس دي بكتيري دي غران دو بولان بوسيير نو سوا هادو لي سيستيم ايمونيتير غادي اتاكيهم مي كيدخلو لو كور ديالنا دونك اوتوماتيكمون غادي ديكلونشي واحد لا ريبونس ايمونيتير اذا الجسم ديالنا ما يقبلهمش. اذا هادو كتسماو نو سوا غير ذاتيين صايي. اذا هذا هو الوظيفة يعني le rôle principal de le système immunitaire de protéger le corps humain contre les micro-organismes pathogènes. Donc هذا le système immunitaire طبعا عنده des barrières عنده حواجز pour protéger le corps humain contre les micro-organismes pathogènes. طبعا نمشيو نبداو بلي بارير ناتوريل دو لورغانيزم باش ندخلو نيشان. كاين دي بارير لي بروميير بارير ناتوريل وبيان اناتوميك دو لورغانيزم. نشوفوا الحواجز الطبيعيه الاولى ديال هاد لو سيستيم ايمونيتير باش يحافظ على الجسم ديالنا كونتر هاد لي زونتيجين بيان كونتر هاد لي ميكرو اورغانيزم باثوجين. كاين دي بارير ناتوريل دو لورغانيزم، كاين لي فيزيك ولا كنقولوا لهم ميكانيك. تقدروا الا سمعت فيزيك ولا ميكانيك سي لا ميم شوز ميكانيك. وكاين شيميك. نبداو يعني باختصار لي بارير ميكانيك وبيان فيزيك. كاين لابو الله عز وجل خلق لنا هاد لابو هذا طبعا كيغطي لنا كاع لو كور ديالنا باش يمنع لونطري ديال لي ميكرو اورغانيزم باثوجين اللي كتحيط بينا، لان كاين في لو لو سول بارتو اون تروف كيل يا دي ميكرو اورغانيزم باثوجين دي بكتيري دي فيروس انسي دو سويت. اذا لابو سي هذا بارير ناتوريل ميكانيك وبيان فيزيك صايي. وهاد لابو سبحان الله العظيم كتكون دوك الخلايا كيتجدوا كل 14 حتى ل 15 اليوم اللي كتكون هذيك لابو كتكون لو ديرم لي بوديرم اي انسي دو سويت. اذا هذيك الطبقه اللي كتخرج من شماط الانسان مثلا يمشي للحمام ويقلع ديك حنا كنقولوا لها الوسخ، هذوك راه خلايا ميته لان الخلايا ديال الجلد كتجدد باستمرار تقريبا كل 15 او اسبوعين تقريبا. اذا هذا البارير الاول. اذا كاين دوطخ بارير ميكانيك باغ اكزومبل لا ميكوز كي سيكريت ان سبستانس كي سابيل لا ميكوز. اذا هاد لا ميكوز كنوجدوها في لي فوا ريسبيراتوار، في لي فوا جينيتال، في لي فوا ديجيستيف يعني في المسالك التنفسيه التناسليه الى اخره. هاد لا ميكوز كي سيكريت ايما سبستانس كي سابيل لي ميكوز il empêche l'entrée ديال لي ميكرو اورغانيزم باثوجين. اذا هادو كنقدروا ندخلوهم في لي بارير ناتوريل ديال لورغانيزم فيزيك او بيان ميكانيك. صافي الحواجز الصراحيه الميكانيكيه اللي كتمنع الدخول او التسرب ديال الكائنات المجهريه للجسم ديالنا. كاين الجلد وكاين هاد المخاطات هادو السون دي ليكيد، المخاطات اللي هضرنا عليها اللي كتمنع توغل او تسرب هذه الكائنات المجهريه. وهذيك المخاطات طبعا كتكون مرتبطه بدي سيل باهداب اللي كيمنعوا توغل ودخول هذه الكائنات المجهريه الممرضه. وكاين اوسي دي بارير شيميك ناتوريل بارير. دونك هاد لي بارير ناتوريل شيميك باغ اكزومبل لا سيور العرق علاش كنلاحظوا شمات الرائحه ديالو كارهه؟ لان كيكون فيه واحد لاسيديتي واحد الحموضه هو اسيد، وهذيك لاسيديتي طبعا ديالو هي اللي دونك لاسيديتي كي تي هادوك لي ميكرو اورغانيزم باثوجين سير لابو. كاين لي لارم
عاوده لي لارم راكو تشوفوا، عاوده لي لارم الدموع. شي مرات الانسان ملي كتدخل له شي غبره ولا شي حاجه في العين، اذا الدموع كيبقاو يخرجوا، ولا حشره كيبقاو يخرجوا باش يخرجوا هذاك الميكرو اورغانيزم ولا هذاك ليليمون اترونجي على لو كور ديالنا. اذا وكاين لي سيكريسيون غاستريك فاجينال، الافرازات طبعا ديال لي فوا باغ اكزومبل، كاين لي فوا يعني المسالك الهضميه، المسالك التناسليه. باغ اكزومبل في ليستوما كاين البي اتش طبعا اسيد، اذا تي ou bien détruire les micro-organismes pathogènes par exemple dans les voies digestives comme l'estomac par exemple. وكاين لا salive، اللعاب. لا salive contient des enzymes، هذوك les enzymes ils tuent les bactéries pathogènes par exemple. إذا هادو par exemple ce sont des liquides qui contiennent des éléments chimiques qui tuent ou bien qui arrêtent la prolifération ديال les micro-organismes pathogènes. إذا هادو هما حنا هضرنا في لي بارير ناتيريل. كاين شيميك وحنا قلنا لا سيور، لي لاغ معقل عليهم لي سيكريسيون غاستريك فاجينال لا ساليف اي انسي دو. كاين بزاف اخرين. وكاين دي بارير ناتيريل ميكانيك ou bien physique، لا بو ميكوز افيك لي سيل كي سيكريت ايماتريك كي سابيل ميكوس. اذا هادو هما لي بروميير بارير ناتوريل دو لورغانيزم كي اتاك ou bien كي امبيش لونطري ديال لي ميكرو اورغانيزم باثوجين. سبحان الله العظيم، الا وقع مثلا باغ اكزومبل الانسان تبليسه، وقع له واحد بليسير باغ اكزومبل، ناخذ هاد الدوكيمون هادي اللي كتشوفوها باغ اكزومبل، هادي الانسان مثلا تصاب بجرح باغ اكزومبل، تصاب بشي جرح كتلاحظوا. اذا هنا مثلا هنا كتلاحظوا بلي يعني جرح ولا بليسير، كتلاحظوا زون ليزي، كتلاحظوا هي جرح هنايا، جرح الانسان باغ اكزومبل كوطو ولا باغ اكزومبل بين ولا شي شوكه ولا تجرحت. اذا هنا لابو الي امكاب تجرح، تقطع لنا لابو هنا. دونك هنا لابو هو هنا كان مزيان كان سا. اذا هادوك لي ميكرو اورغانيزم كانوا غير فوق لابو، يقدر غير لا سيور العرق يقتلهم. ولكن دونك هنايا دونك لابو il empêche لونطري ديال هاد لي بكتيري باغ اكزومبل. ولكن اون فوا كيوقع واحد البليسير كيتجرح وكيتقطع لنا لابو، دونك هاد لي بكتيري غادي يفرونشي طبعا الفرونشيسمون ديال هاد لابو، دونك غادي يدخلوا لداخل لابو باردون، غادي يدخلوا لداخل لو كور ايمان. اذا هنايا لابو il est incapable d'empêcher l'entrée des micro-organismes pathogènes comme les bactéries par exemple. إذا ما قدرش يمنع التوغل ديال هاد الكائنات المجهرية الممرضة. إذا هنايا لو سيستيم إيمينيتيغ ما غاديش يبقى يجلس يتفرج، دونك هنا غادي ديكلونشا، دونك مع حد هذاك البارير ميكانيك ما قدرش يلي انكابابل دو ديباغاسي ou bien d'empêcher l'entrée ديال لي ميكرو-organismes pathogènes، دونك ديكلونشا لنا واحد لا ريبونس إيمينيتير انفلاماتوار كتسمى oui, réponse inflammatoire ou bien réponse immunitaire naturelle innée non spécifique. وغادي نشرحوا علاش. اون فوا طبعا كيدخلوا هاد لي ميكرو اورغانيزم واش غادي يوقع؟ طبعا هنا عندنا هاد لي فيسو سونغا، شوفوا هاد لي فيسو سونغا كونتيان لو سون، حنا قلنا فيه دي غلوبيل بلون، دي غلوبيل روج، دي بلاكيت سونغا، بلازما اي انسي دو سويت. ولكن حنا عرفنا في لو سيستيم ايمينيتير دونك il se base sur les globules blancs qui attaquent les micro-organismes pathogènes. اذا اون فوا كيدخلوا هنا طبعا يدخلوا هنايا هاد لي ميكرو اورغانيزم، طبعا غادي ديكلونشا واحد لا ريبونس كي سابيل لا ريبونس انفلاماتوار. هذاك لا ريبونس انفلاماتوار، لا ريبونس انفلاماتوار، ريبونس انفلاماتوار عنده 4 سين، عقلوا عليها، عنده 4 ديال العلامات. كاين غوجور الاحمرار المنطقه، غوجور ديال لا زون بليسي غادي تحمر لا غوجور. دونك لا شالور، لوغمونطاسيون دو لا شالور ديال هذيك لا زون اللي وقع فيها البليسور. وكاين لا دولور، الانسان طبعا غادي من تجرح ولا غادي يحس بالالم، لا دولور. وكاين لو غونفلومون، غونفلومون يعني هذاك الجرح طبعا من تجرح اون فوا كيتجرح طبعا غادي ديكلونشا واحد لا ريبونس انفلاماتوار باش تامبيشي وباش ديتروي هذوك لي ميكرو اورغانيزم باثوجين. شنو هما لي سين ديالهم؟ راني قلت لكم لا غوجور يعني تحمر ديك المنطقه المصابه، لا شالور هذيك المنطقه هي المنطقه لوكال، لان هاد لا زون هاد لانفلاماسيون تكون لوكال. اذا غادي توغمونطا هنا لا شالور في هاد لا زون بليسي. وكاين لا دولور طبعا غادي تحس بالالم وغادي تغونفلا، غادي تنتفخ ديك البلاصه. اذا نشوفوا شنو غادي يوقع اون فوا كيدخلوا هاد لي ميكرو اورغانيزم باثوجين. اذا هنا شنو غادي يوقع لنا؟ طبعا هاد لي فيسو غادي يوقع لا فازو ديلاتاسيون، غادي يوقع لا ديلاتاسيون طبعا ديال هاد الفيسو سونغا، توقع لا فازو ديلاتاسيون، تمدد الشعيره الدمويه. علاش؟ اذا هاد لا فازو ديلاتاسيون بوركوا؟ بور augmenter l'influx du sang ou bien pour augmenter la quantité de sang qui va arriver dans la zone
وبيان فيغ لا زون انفيكتي. اذا كتمدد هاد الشعيره باش التدفق ديال الدم كيرتفع هنا. دونك لوغمونطاسيون، طبعا لوغمونطاسيون دو لانفلي ديال لو سون هنايا في هاد المنطقه هو اللي غادي يعطي داك اللون الاحمر ديال المنطقه، لا روجور. قلنا روجور، روجور يعني احمرار المنطقه، المنطقه المصابه بليسي. اذا علاش؟ لان هنا لا فازو ديلاتاسيون بيان لا ديلاتاسيون ديال هاد الفيسو سونغان دونك va assurer l'augmentation de l'influx ديال لو سون هنا في هاد لا زون، سو كي va donner طبعا لا كولور روج ديال لا زون بليسي. صافي عرفنا من جات ديك الحموريه. دونك علاش او ميم طو غادي طبعا كاين هنايا ماشي بالنسبه للمقرر ديالكم دوزيام سيكل، كاين دي ميدياتور شيميك، طبعا كاين دي ميدياتور شيميك ou bien des enzymes qui vont provoquer par exemple l'augmentation des faisceaux sanguins et la vasodilatation, par exemple la kinine, la prostaglandine, ou كاين par exemple l'histamine sécrétée par les mastocytes. donc هاد لي trois par exemple médiateurs chimiques هما اللي غادي يديو. كاين حتى لو سيستيم دو كومبليمون كي فا par exemple donner la vasodilatation, ça veut dire l'augmentation ou bien la dilatation ديال لي فيسو سونغان. وطبعا او ميم طون مي كيتجمعوا هنا غادي يتجمعوا كتوقع واحد فينومين سميتها لا شيميوتاكتيزم، ça veut dire لاتراكسيون ديال دوك لي غلوبيل بلون، لان لي غلوبيل بلون هما اللي قلت لكم كيتبازا عليهم لو سيستيم ايمونيتير باش ياتاكي دوك لي زونتيجين. دونك هنا غادي يتجمعوا لنا هاد لي غلوبيل بلون، كتلاحظوا ها هما يتجمعوا هنا، غادي يتجمعوا في هاد لا زون هادي، كتلاحظوا ها هما هذه في المرحله طبعا الجوجه. المرحله الثانيه هاد لي غلوبيل بلون طبعا غادي يتجمعوا، علاش قلت لكم كتمدد الشعيره الدمويه وكيتجمع الدم، والدم طبعا من غادي يجيب بالكريات البيضاء الكريات الحمراء، ولكن حنا اللي يهمنا هما لي غلوبيل بلون او بيان لي لوكوسيت. هما تجمعوا باغ اكزومبل لي غلوبيل بلون، كاين بزاف، كاين لي ماكروفاج، لي سيليل دندريتيك، وكاين لي بولينيكليير الكريات البيضاء المفصصه النواه. واش كيس باسي هنا من توقع لا فازوديلاتاسيون هنا طبعا وتمدد الشعيره. دونك واش غادي يخرج؟ دونك il y a la sortie du plasma، غادي تخرج البلازما ويخرجوا هاد لي غلوبيل بلون، غادي توقع لا ميغراسيون بيان لانفلتراسيون ديال لي غلوبيل بلون باغ اكزومبل لي ماكروفاج بيان لي سيليل دندريتيك وبيان لي سيليل بولينيكليير باغ اكزومبل بيان لي غرانيلوسيت، غادي توقع لا ميغراسيون فيغ لا زون انفيكتي، يمشيو كلهم لهاد المنطقه المصابه اللي فيها لي باكتيري، يمشيو ديريجي فيغ لي زونتيجين، غادي يبداو يخرجوا من يدير. طبعا هاد المنطقه هادي غادي تعمر دونك بهاد لي غلوبيل بلون طبعا وبالبلازما. دونك هي اللي غادي تعطينا لو غونفلومون ديال لا زون بليسي. اذا هنا ملي كتعمر بدوك لي غلوبيل بلون خروج ديال البلازما هنا هي اللي غادي تجعلنا هاد المنطقه كتنتفخ لو غونفلومون، هي اللي كتعطينا لو غونفلومون. انا هضرنا على الليسين، ولكن دابا كنديروا لهم لي زانتربريتاسيون ديالهم، كنفسروا علاش وقع لنا غوجور غونفلومون الى اخره. صايي اذا هنايا طبعا غادي هاد لي بولينيكليير هاد باغ اكزومبل هاد لي غلوبيل بلون غادي يغابروشي، طبعا غادي يقربوا، يوقع له غابروشمون ديال لي غلوبيل بلون فيغ لي باكتيري. طبعا كاين دي ميدياتور شيميك هما اللي غادي يساعدوا باش يوقع الغابروشمون ديال لي غلوبيل بلون فيغ هاد لي باكتيري. وطبعا هاد الفينومين ديال لا ميغراسيون وبيان لانفلتراسيون ديال لي غلوبيل بلون فيغ لا زون انفيتي كتسمى لا ديابيديز. لا ديابيديز يعني الانسلال، كي هاد الكريات البيضاء كينسلوا من الفيسو سونغان، كيخرجوا غير بواحد السلاسه ما طبعا من كل ملي كتمدد الشعيره. اذا طبعا كيوجدوا واحد الفجوات باش يخرجوا ويمشيو للمنطقه ديال اللي فيها البكتيريات او فيها الكائنات المجهريه الممرضه، كتسمى لا ديابيديز. لا ديابيديز حقا باش نزيدكم داك لا دولور باش كيجي. طبعا كاين هنايا في الدم كاين واحد لي زونزيم بيان كاين دي ميدياتور شيميك اللي هما غادي يهيجوا لنا هذوك لي تيرمينيزون ديال لي فيبر نيرفوز، هذوك ولا لي نير سونسيتيف اللي في لابو، دوك النهايه ديال الالياف العصبيه. دوك لي ميدياتور شيميك باغ اكزومبل لا كيني بروستاغلاندين كيديروا ليكسيتاسيون ديال هاد لي تيرمينيزون ديال لي فيبر نيرفوز، تما كتحس نتا بلا دولور، كتحس بالالم. طبعا اوتوماتيكمون ملي تحس بالالم غادي تمشي باغ اكزومبل اما تغسل، تيفا نيتوايي باغ اكزومبل هذاك الجرح، نيتواييه بوغ ديميني لونطري ديال لي ميكرو اورغان باغ اكزومبل، ديميني لا كونتيتي دي باكتيري اونتر هنا في البليسير، ولا كتستعمل البيتادين انسي دو سويت باش تنقي هذا الجرح، باش تنقص من لي باكتيري اللي يدخلوا للجرح. اذا كتعاون طبعا هنا لي سيستيم ايمونيتير. اذا سبحان الله العظيم. ثم بعد ذلك انا قلت لكم من بعد هاد لي غلوبيل بلون هما قربوا باغ اكزومبل لو رابروشمون ديال لي غلوبيل بلون باغ اكزومبل لي غرانيلوسيت و بيان لي بولينيكليير، قربوا لما هاد البكتيري. اذا واش غادي توقع واحد الفينومين سميتها الفاغوسيتوز، تمعنا غادي يسرطوا هاد لي باكتيري، يسرطوا غادي يديروا لهم لا ديغراداسيون ان انتيريور في هاد لي غلوبيل بلون، ومن يديروا لا ديغراداسيون كيقضيو عليهم بعدا غادي يديروا لو روجي ديال لي ديبري ديال هاد لا باكتيري. وغادي نشوفوا بعد قليل هادوك لي زيتاب
ديال المراحل ديال زيتاب دو لافاغوسيتوز. هنا تم عمليه سميتها لافاغوسيتوز. طبعا تبقى لنا الكاتر سين. كنا فسرنا علاش لا غوجور، علاش منطقه لا غوجور ديال لا زون بليسي، فسرنا علاش كاين لا دولور، فسرنا علاش كاين لو غونفلومون. دابا نشوفوا عفوا لا شالور. طبعا هنا غادي يوقعوا دي رياكسيون شيميك هنا في هاد لا زون انفيكتي. هذيك لي رياكسيون شيميك سا دوموند دو لينيرجي اوتوماتيكمون فا اوغمونتي هذيك لا شالور. سايي دونك هنا رحنا فسرنا التلاميذ الاعزاء، قلنا علاش نعاود لاخر مره. كاين 4 سين ديال هاد لا ريبونس ايمونيتير ناتوريل او بيان ناتوريل وي نو سبيسيفيك انفلاماتوار. كاين لو روجور، لا شالور، لا دولور اي لو غونفلومون. فسرنا لو غونفلومون علاش، فسرنا لا دولور، فسرنا لا شالور، فسرنا روجور. دونك غادي نشوفوا هذوك لي 4 ايطاب ديال كيسميوه ديال لافاغوسيتوز. اذا نشوفوا معنا التلاميذ الاعزاء. طبعا ملي كيوقع الغابروشمون، ملي كيوقع اقتراب، طبعا ملي كتوقع ديك الديابيديز، وقع طبعا غابروشمون ديال لي غلوبيل بلون فار اكزومبل فير لي زونتيجين ولا لي باكتيري. هما مثلا كتلاحظوا هذه واحد غلوبيل بلون بولينيكليير باغ اكزومبل، مفصصات النواة. كتلاحظوا كتقوم بواحد الفينومين سميتها ديابيديز، يعني انسلال الشعيره الدمويه. وشنو كيتوقع؟ غادي توقع هنا لاتراكسيون. طبعا غادي انجذاب نحو هاد لا باكتيريا، هي تقرب غابروشمون ديال غلوبيل بلون فيغ لا باكتيري، تقرب لها. كتسمى هاد لا بروميير ايتاب لاديزيون او بيان لا فيكساسيون. لا فيكساسيون يعني تثبت هذيك لا باكتيري، تلصق معاها، تثبتها على مستوى لي ممبران ديالها. وطبعا لا فيكساسيون او بيان لاديزيون لا تلصق معاها. لا دوزيام ايتاب ديال الفاغوسيتوز، طبعا هاد لي غلوبيل بلون عندهم كيما قلت لكم دي برولونجمون سيتوبلازميك كيسموا لي بسودوبود. اذا كتحيط هاد الامتدادات السيتوبلازميه بهاد لا باكتيري بحال اللي كتحتضنها، كتسمى لا دوزيام ايتاب. هادي كتسمى لانجيستيون. لانجيستيون عقلوا عليها، لانجيستيون هادي سيلي فاغوسيتيك، هذا ممبران سيتوبلازميك، هادي لو نوايو. طبعا كيكونوا هنا واحد لي فيزيكيل غادي نشوفوهم، كتسموا لي فيزيكيل لي زوزوم كي كونتيان دي زونزيم. لا دوزيام ايتاب قلت لكم هي لانجيستيون، يعني كتحيط بها. لانجيستيون تبتلعها، غادي تبتلعها هنايا. لا تروازيام ايتاب، طبعا لا تروازيام ايتاب هنا كتلاحظوا هادوك لي فيزيكيل كي كونتيان دي زونزيم. طبعا غادي تسكريتاو هادوك لي زونزيم دوك لي فيزيكيل، وغادي طبعا هادوك لي زونزيم اونتور هاديك لا باكتيري. واش غادي يديروا لا ديغراداسيون بيان لا ديستريكسيون ديال لا باكتيري، هادوك لي زونزيم اللي موجودين على الانتيريور ديال هاد لي غلوبيل بلون. اذا بعد ما توقع كتلاحظوا هي لا ديستريكسيون، وقعت لا ديستريكسيون. كتلاحظوا لا ديستريكسيون ديال هذيك لا باكتيري. اذا لا ديرنيير ايتاب، طبعا هذه لا ديجيستيون كتسمى هذه المرحله لا ديجيستيون. لا ديرنيير ايتاب اذا غادي تكون طبعا كيكون بحال هكا. مثلا هذه هي الكريه البيضاء مفصصات النواه، طبعا بحال هكا. اذا غادي دير لو روجي، تطرح هذوك الحطام ديال البكتيريا. اذا لو روجي روجي طرح، طبعا روجي لي ديبري، طبعا لي ديبري الحطام ديال لا باكتيري، روجي دي ديبري دو لا باكتيري. اذا هادو هما لي 4 ايتاب اسونسييل دو لا فاغوسيتوز. وكتسمى باللغه العربيه البلعامه، يعني ان هاد الجلوبيل بلون كتسرط هذيك البكتيريا وكتحطمها عن طريق هذوك الانزيمات اللي عندهم، بعدا كتطرحها الى الخارج. سايي دونك لا هنا كنسميو ريبونس، لا ريبونس انفلاماتوار، اللي قلت لكم عنده 4 سين. نعاود: روجور، شالور، دولور، غونفلومون. اذا هنا كنسميوها ريبونس، كنسميوها لا ريبونس انفلاماتوار بيان لا ريبونس ناتوريل اني. علاش كنسميو هادي؟ اون فوا كتجرع يدخل داك لونتيجين سوا باكتيري سوا فيروس، اذا غادي يكون هاد لا ريبونس انفلاماتوار هكا سبونطانيمون، تلقائي، فطري، اني، يعني بلا ما كيحتاج شي واحد اللي طبعا درت شي حاجه حقنتها ولا باش عاد ديكلونشاتك هاد لانفلاماسيون، لا، تجرح سبحان الله كيحمر داك الجرح وكينتفخ خطره وحده. اذا كتسمى هادي لا ريبونس انفلاماتوار اني، وبيان ناتيغ طبيعيه، ولا اني يعني كتزاد مع الانسان فطريه. صايي كنقولوا لها نو سبيسيفيك. علاش كنقولوا نو سبيسيفيك؟ لان شوفوا التلاميذ الاعزاء، لان اي اونتيجين كيدخل كيما كان هذاك الجسم الغريب. اونتيجين قلت لكم واحد لونتيجين هو واحد الجسم غريب كيدخل له كوريما وكيديكلونشي واحد لا ريبونس ايمونيتير، باكتيري، فيروس، غران دو بولان، بوسير، اي انسي دو سويت، شامبينيون، انسي دو سويت. اذا اي واحد كيدخل كتعامل معاه بنفس الطريقه، ميم رياكسيون بيان ميم ريبونس انفلاماتوار، ميم ريبونس ايمونيتير افيك لا ميم مانيير.
سواء كان بكتيري ولا كان فيروس. اذا دائما كتوقع هذيك لا فينومين ديال الفاغوسيتوز، يعني ما كديرش لا ديسكريميناسيون اونتر، يعني التمييز ما بين هاد لي زونتيجين. فيروس كتعمل بطريقه ولي بكتيري لا، كيف اي اونتيجين كيدخلها كتعمل معاه ميم مانيير، بنفس الطريقه ميم ميثود. فاغوسيتوز كيوقع لانفلاماسيون غونفلون مون لا شالور دو لو، كيخرجوا دوك لي فاغوسيت كيمشيو يديريجيو فيغ هادوك لي زونتيجين، وكتوقع الفينومين ديال الفاغوسيتوز. فاغوسيتوز. اذا لهذا كنقولها ليمينيتي ناتوريل اني. عرفنا علاش ناتوريل اني، كنقولوا لها نو سبيسيفيك، غير نوعيه، يعني كتعامل مع جميع لي زونتيجين بنفس الطريقه، ما كتميزش بيناتهم. لان بعدها غادي نشوفوا لا ريبونس immunitaire à qui spécifique. J'espère mes chers élèves que vous avez bien compris. À la prochaine séance, Inch'Allah, fi amanillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.